السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم مطبخ البلدي مع ام احمد. النهارده ان شاء الله هعمل معاكم الفول المدمس بمناسبة رمضان والسحور، وكل سنة وانتم طيبين ويعود علينا وعليكم الايام بخير. وهقول لكم بقى على كل اسرار الفول بتاعنا يطلع معاكي ما شاء الله لافف ازاي ويكون لونه اصفر كده وجميل. اهم حاجة نسمي الله ونصلي على الرسول عليه الصلاة والسلام، ما فعلش الجرس يفعل الجرس ويعمل اشتراك ويعمل لايك، ونبدأ بقى الفيديو بتاعنا. اهم حاجة نسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا طبعا هنا طبعا على حسب ما انت حابه بقى تعملي قد ايه. انا حبيت اعمل معاكم ده نص كيلو من الفول. نقيته طبعا، نقيت فيه كل بيبقى فيه حص وكده، وفيه فوله مش حلوه. وهنغسل الفول بتاعنا زي ما انتم شايفين. طبعا الموضوع ده بالليل بتعمليه بالليل وتصبح الصبح تدمسيه، او تعمليه الصبح وتدمسيه بالليل تاكلي منه على السحور. المهم ان انت لازم تنقعي الفول بتاعك. بصوا الفول بقى طبعا انا غسلته وكده نقعته من بالليل. صحيت طبعا الصبح هبتدي اولع عليه زي ما انتم شايفين كده. الفوله بصوا ما شاء الله لما اتبلت واتنقعت زادت ازاي وبقت وكبرت وبقت جميله. يعني ان شاء الله مش هتاخد معاكي سوا كده، هتبقى سهله جدا. معايا طبعا الدماسه بتاعتي او الفواله. همسك الفول بتاعي طبعا، هطلعه من الميه اللي انا غسلته طبعا، وشطفته من الميه اللي انا كنت ناقعه فيها، عشان الميه دي طبعا بيبقى فيها ايه، ميه مش كويسه يعني اللي احنا بننقع فيها وبنفضيها. وهنبتدي بقى نحط الفول بتاعنا في الدماسه او الفواله. طبعا انا حاطه ميه في الكتل، ميه بتغلي او ميه على النار مشغلاها. معايا طبعا الحاجات المكونات اللي هتخلي الفول بتاعك لونه جميل وهيبقى لافف معاكي وشكله جميل. معايا هنا جزرايه مبشوره، معايا طماطمايه مبشوره، معايا نص كوباية أو 3 معالق من العدس، معايا ليمونة، معايا برضو نص كوباية من الغلة أو البليلة. يعني يستحسن ان انت تبليها مع الفول من بالليل. انا حطيتها كده غسلتها وحطيتها على طول. لما تتبل بتستوى وبتتهرى جامد في الفول، عشان كده هي بانت في الفول بس معايا، لكن كان طعمها جميل ومخلي الفول طعمه جميل صراحة. هنفضي بقى العدس والجزرايه والطماطمية المبشورة والغلة. معايا هنا نص معلقة من الكركم، ده اللي هيدي اللون بتاعك الجميل. والليمونة بتحافظ على لونه، ما بتخلوش يسود. الليمونة بتحافظ على لونه، والكركم زي ما انا قلت لكم هو اللي بيخلي اللون الجميل ده. كلها حاجات صحية ونظيفة وحاجة في البيت، ما نشتريش من بره، ما نعرفش بيغسلوه ازاي بيسووه ازاي. معايا طبعا المية بتاعتي مغلية في الكاتل او في حلة على النار، بتحطي عليه مية مغلية. هنبتدي نحطه على البوتاجاز بتاعنا. اول ما يبتدي يغلي معاكي، النار بتبقى عالية في الاول، واول ما يغلي معاكي بنبتدي نسويه على نار اكنك بتحطي الرز على شواية على الشياطة يعني، بس بتخليه نار واطية جدا. انا حطيته هنا اول ما بدأ يغلي معايا وطيت له النار خالص، فبقى على نار بسيطة جدا. هياخد معاكي من ساعة ونص لساعتين، هيتهرى منك خالص ما شاء الله. زي ما انتوا شايفين كده الفول بتاعنا طلع ما خدش مننا سوا وطلع جميل جدا. بس اهم حاجة زي ما قلت لكم، لو هتحطوا غلة، الغلة دي بتخليه تلف، او البليلة بتخليه يلف معانا ويديله طعم جميل. نبلها من بالليل عشان ما تبقاش باينه. زي ما انتوا شايفين لو بلتيها ان شاء الله مش هتلاقيها باينه معاكي، وهتبقى جميله وهتخليه يلف اكتر ويبقى منفوخ كده وتخين. زي ما انتوا شايفين بقى عايزين بقى نعيش الدور. حطينا الاكياس في الدرق بتاعنا او الكوز، اكياس الفول. وهنعبي الفول بتاعنا طبعا. انا عشان خاطر يعني احنا يعني الفول يعني مش بناكل كتير، فطبعا زي ما انتم شايفين كده هعمله في اكياس. ممكن تخلي القدرة زي ما هي في التلاجة وتاخدي منها، ما تخافيش عليه. الليمونة بتحافظ عليه، واول ما يستوى نشيل الليمونة ونرميها. وطبعا كل الحاجات بتاعتنا اللي موجودة فيه بتستوى فيه وبتبقى جميلة زي ما انتم شايفين كده. بصوا انا هعبلكوا تاني برضو كيس تاني. طبعا انا حطيت في الفريزر، ولما بطلع بنطلعه من قبلها بساعة كده او من اول النهار عشان خاطر يفك معايا ويبقى سهل. زي ما انتوا شايفين كده حاجة كده تحفة ولونه جميل وحاجة كده نظيفة من البيت. ويا رب يعجبكم. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهم حاجة نعمل لايك ونفعل الجرس. زي ما انتوا شايفين كده طبعا الفول بتاعي انا اخدت منه وسويت منه. دي مش الكمية كلها والله، انا اخدت زي كيسين عملت منهم.
والكمية بتاعتنا بص نص كيلو عمل كتير وحاجة نظيفة في البيت وجميلة.